ديالو. هذا هو المغرب، حيت حاليا دابا كيعرفوا المغرب غير من سميتو الحضاريه. هنايا راه ما كاينينش. تصور حنا دابا هاد سميتو ديالنا ما كاينش في الخريطه، هنا ما كاينش في الخريطه عباد الله. تصور الناس المحسنين اللي جاو عندنا كنقولوا لهم اخبار قيادة 3 يعقوب، كيقولوا لنا انتم كاع ما كاينين في الخريطه. وتصور دابا حنا عرفتي شحال دابا هنايا راه 100 دوار، 100 دوار كاين هنايا وما معروفينش في الخريطه، ما كاينش في الخريطه. والاخر هو الرئيس الجماعة اللي كنصوتوا ليه، اللي حنا عندنا بالنا راه كنصوتوا وصوتنا كيوصل للمسؤولين، لقينا حنايا ما طلش علينا، ما طلش علينا، ما عرفناش كاع حنا وجهو حاليا ما عمرو ما طلش علينا. هاد الايامات هز l'ambulance اللي الناس محتاجينها باش يهزوا فيها الاموات والناس اللي مرض، هزها ودار فيها السلعة كيطلعها للدوائر الاخرين، الدوائر اللي هو من جهتهم. يلا ماشي الظلم هذا، ماشي الظلم، ماشي الاستغلال هذا، ماشي الاستغلال. والناس اللي مسؤولين اللي هما جالسين في كرسي البرلمان، راه هاد الناس هما اللي مطلعينهم، راه هاد الناس ديال الجبوله راه هما اللي مطلعينهم، راه ماشي هادوك المدن الحضارية هما اللي مطلعونها، هما الناس. والناس ما كيطلبوش شي حاجة اللي هي ما كيطلبوا مساكن غير الطريق، كيطلبوا المدارس ما كاينينش الدراري حاليا. حنا دابا يا راه حنا في 2023، 2023 حنا عندنا الدراري باقيين مساكن ما عندهم لا مدرسه لا حتى شي حاجه، وما يمكنش، ما يمكنش عباد الله، ما يمكنش. هذا الشيء راه بزاف. الحمد لله من هاد الزلزال جات دارت باش اكتشفوا هاد البلاد هادي. وماشي كنهضر انا غير على بلادي، كنهضر على جميع البلدان ديال المغرب. كاينين صويره، كاينين هاد النواحي ديال اقليم الحوز.